السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عزيز من فيزيون تكنولوجي. اليوم غادي نشرح لكم طريقة سهلة وبسيطة لنقل كل البيانات أو المعلومات اللي عندنا في أي هاتف أندرويد للآيفون. يعني أي واحد شرى آيفون جديد تيبغي ينقل المعلومات ديالو من الأندرويد القديم لهذا الآيفون. هذه الطريقة البساطة ديالها تتجلى في أنها ما تحتاج لا كابل لا كمبيوتر لا حتى حاجة. تنخدموا غير بالتليفونات بجوج القديم والجديد ديالنا. بدون ما نطول عليكم غادي ندوزو مباشره باش نشرح لكم. انا مثلا عندي هنا سامسونج اس 9، عندي فيه المعلومات ديالي وبغيت نحولهم الايفون 7 بلس. كما تشوفوا معايا هو مريستوري جديد، يعني بحال عاد خرج من الكرتونه ديالو، ولا الا كنت شريتو ريستوريتو. اللي ما عرفش كيفاش يريستوري الايفون ديالو ممكن انه يمشي يشوف الفيديو ديال هذه العمليه اللي نخلي لكم في الوصف ديال هذا الفيديو في الاسفل. اما بالنسبه للسامسونج فاش تحتاجوا سامسونج ولا اي هاتف اندرويد اخر تحتاجوا اننا نتيشارجيو واحد التطبيق سميتو موف تو اي او اس اللي تلقاوه في الاب ستور. اكتيفي تولك باك Écran d'accueil de SAP migrer vers iOS. ملي تانستالا Appuyez deux تعطينا fois pour ميغري activer. سور Appuyez اي deux او fois et اس. maintenir enfoncé. هاد ميغري سور اي او اس تطبيق تنقدروا انستاليوه في اي هاتف اندرويد. غنخلي لكم الرابط ديال التطبيق في الوصف ديال هذا الفيديو. غادي نحلوه. Appuyez ici pour remplir tout l'écran. Migrer vers iOS. Retour, bouton. Appuyez ici pour vue multipage, migrer, continuer. غنديروا كونتينيو. Appuyez deux fois. ملي غنديروا كونتينيو تعطينا Contrat de licence de logiciel. كونطرا د Veuillez ليسونس. accepter. اكسبتي. ملي غادي نديرو اكسبتي غنسي نشوف شنو يعطينا. Vue multipage, trouvez votre code. Si vous ne voyez pas de code sur votre iPhone, assurez-vous de vous trouver dans la... Sans libeller, bouton. Appuyez هنا deux fois pour طلب لنا activer. واحد الكود. هاد الكود ملي غنجيبوه من الايفون الجديد ديالنا. يعني غادي ندوزو للايفون، غنحلو الايفون، غنكتيفي فيه حتى هو فويس اوفر. Voice over on. Espagnol. Français. غنختار اللغه الفرنسيه. Precated. Choisir un pays ou une autre pays et région. Maroc. Bouton. نختارو ماروك في البلد. Maroc. Portrait. Configuration. Précédent. ملي Bouton تنختارو de retour. ماروك Si vous هنا avez un تيقول لي iPhone, واش عندك شي ايفون باش تقدر ديماري الايفون الجديد ديالك. ولكن حنا بغينا نديماريو الايفون ديالنا بطريقه اخرى. ما كاين باش نتيليشارجيو المعلومات اللي عندنا في السامسونج ديالنا. غندير configurer manuellement. Précédent. Précédent. Bouton sélectionné. Al-Arabiya. حطيني لي كلافيي. Suivant. غنديرو سويفون. Précédent. TP-Link-du-bas هنا طالب مني الويفي، انا ندخل الويفي. دابا من بعد ما دخلت المود باس غندير سويفون. Précédent. Bouton de retour. L'activation de votre iPhone peut prendre plusieurs minutes. غادي نساينوه باش يدير لنا لاكتيفاسيون ديال الايفون ديالنا. Précédent. Bouton Voilà. de retour. هنا غنديرو Continuer. كونتينيوي. Précédent. هنا عطينا باش نديرو لومبران ديال صبعنا غنديرها. Positionner. غندير Continuer. كونتينيوي وندير لومبران ديالي عاوتاني. Position. من بعد تندير Continuer. كونتينيوي. Code. هنا تيطلب ليا الكود نديرو مثلا 0. Avertissement. Ce code peut être هنا تيقول لنا بلا الكود ساهل، ولكن حنا ما عندناش مشكل، حنا غير كنتيستيو به. حنا تنوصلوا لهاد المرحله اللي هي مهمه. تيقول واش بغيتي تريستوريه من اي كلاود، ايتونز، كوم نوفيل ايفون اللي بغيت نديماري جديد. بين قوسين عندنا واحد الفيديو اللي تنشرحوا فيها طريقه باش ديماري الايفون ديالك كما من اول مره، اما شريتيه جديد ولا ريستوريتيه. عندنا واحد الفيديو اللي تشرح هاد المراحل كامله، غادي نخليه لكم حتى هو كذلك في الوصف ديال هاد الفيديو. هنا تيقول لنا ميغري دي دوني دوبي اندروا، هي دي اللي بغينا. برك على دوبل كليك. Précédent. Bouton. Si vous disposez d'un téléphone ou d'une tablette Android, vous pouvez transférer vos photos, messages et تيشرح لنا continuer. هنا بلا ممكن انا نهزو المعلومات كاملين اللي عندنا من اي جهاز اندرويد عندنا الايفون ديالنا. غنديرو كونتينيوي. Continuer. كما قلنا هنا عطينا واحد الكود 9 6 8 1 8 8 9 889 8 bouton.
8 boutons. 9 boutons. 9 8, 8, 9, 6, 8, 1. 6 8 1 3 boutons. 6 boutons. 6 8 boutons. 8 Vue multipage, saisir un bouton. 1. حنا دابا دخلنا الكود اللي عطانا في الايفون كما تلاحظوا معايا. Vue multipage, migrer vers iOS, connexion à l'iPhone, barre de progression. تكونيكتا الايفون. Glisser deux doigts sur l'écran pour changer de page. هو مازال تيقلب على الايفون ديالنا. كما قلت لكم اهم حاجه انهم لي دو تليفون خصهم يكونوا مكونيكتين لنفس الويفي. كما تلاحظوا معايا هنا Migrer d'endroit. En cours. اون كور نخليهم نشوف شنو يعطينا. Pellicule 8 MB. فوالا دابا هنا تيعطينا المعلومات اللي بغينا نسيليكسيونيوها باش ندوزوها للايفون الجديد ديالنا. شنو عطينا؟ Google. Appuyez. Pellicule 8 بيليكول MB. تصاور. انا مخليها واحد جوج تصاور في هاد سامسونج باش نديرو بهم تجربه. Cocher. كما تلاحظوا معايا دابا عاطيني باش نختار نسيليكسيوني داكشي اللي بغيت نحول، يعني هما الكونت جوجل ديالي مع لي التصاور، وغادي ندير Suivant. سويفون. 18h39. Suivant. انا درت سويفون وغنساينو العمليه دوز. Migrer d'endroit. Migrer d'endroit. Progression interrompue. Transfert depuis. Transfert depuis. ها هما تي Migrer d'endroit. هنا تيبان ليا بلا راه تيتشارجا. كما قلنا دابا ها هو هنا دار ليا ترونسفيري، تيقول لي بلا راه ترونسفيغا لي دوني وكمل. انا السامسونج ما معمروش بلي دوني بزاف، هذا غير باش ندير لكم تيست. ما الا كان عندكم معلومات كثيره في الاندرويد الاولاني ديالك الهاتف الاول غياخذ وقت كبير على حسب المعلومات اللي عندك. دابا ها هو هنا قال لي بلا Continuer à configurer l'iPhone. كونتينيو ا كونفيغوري الايفون، لان هز المعلومات من السامسونج ودارهم في الايفون. غنديرو كونتينيو. Continue. Suivant. Votre identifiant. هنا يقول لي ايدونتيفيون ابل. Configurer plus tard. ما ندخلوش ليدونتيفيون ابل لان بغينا Un ne pas utiliser. نو با يوتيليزي. نديماريو ونكملو التليفون ديالنا عادي. Bouton de précédent. Accepter. اكسبتيو كونترا. Continuer. نديرو كونتينيو. دابا حنا الهم ديالنا غير نديماريو التليفون ديالنا باش نشوفوا واش هز لينا Continuer. الصور. Continuer. Bouton précédent. Partager. Partager. Précédent. Bouton de Voici le personnaliser encore plus votre démarrer. Personnaliser précédent. Suivant. Bienvenue sur l'iPhone. فوالا حنا دابا ها هو كما تلاحظوا معايا دابا انا ديماريت الايفون ديالي. اول حاجه غادي نبغي نشوف انا عندي واحد جوج صور هنا اللي خليتهم. انا نخرج من هذا غندخل مثلا ندخل الجاليري. خليت هاد جوج تصاور هاد التصويره فهمتيني وخليت هاد التصويره. غنشوف واش هزهم ليا في الايفون الجديد ديالي. 11 février 2019, 17h52. غندخل هنا فوتو. 17h40 photo. هو فوتو نديرو اوكي. Continuer. كونتينيو جديد. Photo. كما تلاحظوا معايا Photo. لي فوتو اللي كانوا تما. OK. Bouton. Photo. جوج تصاور اللي شفنا تما ها هو حطهم ليا هنا. كما قلت لكم الصور كامله اللي عندي هنا في الاندرويد ديالي دازو هنا، يعني داك الكم الهائل ديال الصور اللي ما عندناش كنديرو. خصنا اورديناتور ولا خصنا كابل باش ندوزو الصور من الاندرويد ديالنا للايفون. بهذه الطريقه تيدوزو كاملين، وكذلك تيدوزو لي كونتاكت، تيدوزو مجموعه ديال المعلومات. يعني يكفي ان غير في الديماراج ديال المرحله ديال سامسونج، لان هذا سامسونج انا تقريبا عندي خاوي درت به غير تجربه. ولكن نتوما اللي غيكون عندك سامسونج ديالك فيه المعلومه ديالك كامله، اون فوا غدير هذه العمليه او مومون فاش غيبغي يطلب منك باش تسيليكسيوني المعلومات اللي بغيتي دير، غيعطيك الكونتاكت، غيعطيك لي فوتو، غيعطيك لي زابيل. زعما كاين كلشي اللي عندك في السامسونج ديالك او الاندرويد ديالك غيدوز للايفون. هذه تنظن هي اسهل طريقه اللي ممكن بها نقلوا المعلومات ديالنا من اي اندرويد نحو الايفون بدون حاجه لاي كمبيوتر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.